السلام عليكم حبيبتي، ان شاء الله تكونوا بخير وبألف خير. كيما خليتكم غادي نتلاقى بكم اليوم. طاجين تاع الجلبانه كيما يحب الخاطر، كما راكم تشوفوا فيه هايل هايل بالقرناع واللحم معمر باللحم مطحون. شهيتكم في الجنه، ان شاء الله يعجبكم وتبعوا الوصفه. الساهل، ندي الطنجره تاعي نحميها bien sûr، ندير الزيت زيتون ولا الزيت، كل واحد وكيفاه اللي عنده. ندير طرف تاع اللحم، كون هنا ربيت حبه بصل مع زوج فصوصه تاع الثوم، ونحط الطرف تاع اللحم ونخليه يتقلى مليح باه يجيكم بنين. اللي قد تخلوه يتقلى مليح. كي تقلي اللحم مع الثوم والبصل bien sûr، ندير طرف صغير تاع قرفه باه يطلق البنه، ومن بعد نزيد زوج اوراق تاع الرند، وهنا نزيد الطوماطيس ربيتها، حبه طوماطيس مربيه bien sûr، ونخليهم يشحروا، من بعد يتقلاو، ومن بعد نزيد عليهم الجلبان. الجلبان انا préfère نقليه مع البصل والثوم واللحم باه يطلق، باه يشرب ديك البنه. ومن بعد ندير الملح ونمرق وندير les épices، عندي السكنجبير والخرقوم والفلفل الاسود والكركمه، هادو اللي نعتمد عليهم انا في الطاجين. وما نقويش الماء، ندير حاجه قليله، ومن بعد ندير القرناع مع اللحم، les boules تاع اللحم، وشهيتكم في الجنه.